go to the site plan view. What is the name of the topo line we are pointing in the picture. فبيحكي لك انه روح على فيو معين اللي هو السايت بلان. هو اوريدي حاطط لك فيه فايل من الاوتوكاد، فانت راح تمسك هذا الفايل من الاوتوكاد. بنتذكر لما كنا نعمل من فايل اوتوكاد سيلكت كان يطلع لي اوبشن اسمه كويري، لانه انا ما عندي اوتوكاد بهذا الفايل فمش راح اقدر اعملها، لكن بيطلع عندي فايل او اوبشن اسمه كويري. وانس طلع عندي هذا الاوبشن بكبس على الاوتوكاد امبورت على اللاين المطلوب. تمام، وبيحكي لي اللاين اللي في الصوره، فبكبس على اللاين نفسه اللي موجود في التوبو سيرفيس، بيطلع عندي معلومات هذا الاوبجكت، وبقدر اخذ ايش هو الاسم تبع اللاين او اللاير تبع اللاين او وات ايفر السؤال اللي سالني عنه. فباخذ نفس الاسم وبحطه في الجواب. Go to section A view, duplicate the view. What is the text appeared in the window. هاي شغله في الامتحان راح احسها سحر، انه بروح على السكشن بعمل رايت كليك على السكشن ودوبليكيت. وانس عملت دوبليكيت راح يطلع عندي تكست في الفيو، فراح يسالني شو هو الاوبشن او شو الكلمه اللي طلعت معك، بعمل كوبي اند بيست للجواب. تمام. create mass floors levels من 1 ل 7. What's the floor area volume parameter or whatever of the mass floor on level 6. ففعليا راح يكون في عندي ماس، هاي هي الماس تبعتنا. تمام. هلا راح اروح على ال 3 او ماس فلورز من هون، راح احكي له اعطيني كل الليفلز اللي هو طلبهم، راح احكي له اوكي. هيك صار الماس فلورز موجودين. لو رحت على ال 3 دي راح يكونوا موجودين بهذا المكان. سمبلي راح يسالني مثلا على ليفل 3، ليتس سي انه هذا ليفل 3، فراح احكي له انه هاي الاريا البارامتر اور وات ايفر الشيء اللي طلبه. اذا حكى لي كرييت ا فلور من الماس الموجوده هون، راح احكي له فلور، راح احكي له سيلكت على الليفل اللي انا بدي اياه مثلا هذا، راح احكي له كرييت فلور بعد ما احكي له شو التايب، لانه التايب راح ياثر على الحجم. مثلا احكي له اوكي، احكي له كرييت فلور عفوا بهذا الشكل. اعطاني الفلور المطلوبه، وهي هي الفلور تبعه، وهي معلوماتها موجوده بهذا المكان.